السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من كام شهر بس كنا بنبكي على جفاف نهر دجلة ونهر الفرات، وشفنا صور صدمت العالم لأهالينا في العراق وسوريا وهم بيمشوا على رجليهم جوه مجرى النهر اللي بقى ناشف تماما. والكل وقتها اتهم السدود التركية بقطع شريان الحياة عن سوريا وعن العراق، لكن فجأة ومن غير مقدمات الطبيعة قررت تقلب الطاولة على الكل. فيضان تاريخي بيجتاح النهرين دلوقتي، لدرجة إن بوابات السدود اللي كانت مقفولة من سنين اتفتحت بالكامل. إيه اللي بيحصل في سوريا والعراق؟ وإزاي تحول العطش لفيضان مرعب في أيام؟ أهلا بيكم. الوضع الحالي دلوقتي على الأرض استثنائي بكل المقاييس. تعال معايا أحكي لك قصة الفيضان المفاجئ اللي بيعيد رسم خريطة المنطقة دلوقتي. والبداية من تركيا، سد أتاتورك، وده عملاق السدود التركية والمحرك الرئيسي لمشروع جنوب شرق الأناضول. سد أتاتورك بحيرته الضخمة اتملت بالكامل ووصلت لطاقتها الاستيعابية القصوى، وهنا السلطات التركية لقت نفسها مجبرة ولأول مرة من 7 سنين إنها تفتح بوابات المفيض بالكامل، والنتيجة ضخ مرعب للمياه وصل لأكثر من 2000 متر مكعب في الثانية الواحدة. كمية المية الضخمة دي اندفعت زي الطوفان ودخلت الحدود السورية. وهنا حصلت المفاجأة التاريخية. وزارة الطاقة السورية أعلنت إن بحيرة سد الفرات اللي بتشيل أكتر من 10 مليار متر مكعب مية وصلت لمرحلة الخطر الفعلي، فقررت فورا فتح بوابات مفيض السد في الرقة. عارفين ده معناه إيه؟ البوابات دي ما اتفتحتش بالمنظر ده من سنة 1988، يعني بقالها حوالي 38 سنة مقفولة. منسوب المية في سوريا ارتفع فجأة بأكتر من مترين عن المعدل الطبيعي، وغمرت المية مساحات زراعية ضخمة لمزارع القمح والشعير، وخرجت 50 محطة ضخ مية عن الخدمة تماما، وانهارت الجسور الترابية اللي بتربط بين ضفتي النهر في دير الزور والرقة. أما في العراق فالحكومة أعلنت حالة الاستنفار القصوى والطوارئ، خصوصا في محافظة الأنبار الغربية اللي استقبلت الصدمة الأولى للفيضان، وبدأت عمليات إخلاء تحذيرية للقرى القريبة من ضفاف النهر بعد ما ارتفع منسوب المية بشكل مرعب. والخطورة هنا إن موجة الفيضان دي ضخمة جدا، وسدود العراق وبحيراتها مش ملاحقة على كمية المية دي، لأنها يدوب تقدر تستوعب 9 مليار متر مكعب من المية الزايدة دي. وده اللي مخلي مركز الأبحاث والدفاع المدني العراقي في سباق مع الزمن وإعلان حالة الطوارئ على طول مجرى نهر دجلة ونهر الفرات من الشمال للجنوب. هتقولي هو إيه اللي حصل؟ وإزاي السدود اللي كانت حابسة المية فجأة بقت هي اللي بتضخ بالكميات دي؟ السبب ببساطة هو تغيير مناخي حاد وموسم شتوي وربيعي غير معتاد تماما. جبال طوروس في تركيا وشمال العراق استقبلت في الشتاء ده كميات سلوك ضخمة جدا، ومع بداية فصل الربيع وارتفاع درجة الحرارة السلوك دي دابت كلها دفعة واحدة، وكان في أمطار غزيرة وفيضانية نزلت في نفس الوقت. هنا تركيا ما بقاش قدامها أي خيار تاني غير إنها تفتح بوابات السدود فورا لتصريف المياه، لأن الضغط المائي المرعب ده كان ممكن يهدد سلامة وجسم السدود نفسها ويحصل كارثة كبيرة. يعني الموضوع مش كرم ولا مجاملة من تركيا، ده قرار اضطراري لحماية أمنها المائي، وهو اللي أدى لتدفق النهرين بكامل طاقتهم التاريخية دلوقتي. لكن السؤال الأهم اللي بيدور في بال الكل دلوقتي، إيه اللي هيحصل بعد ما الموجة دي تنتهي؟ لأن الفيضان ده في النهاية هيمشي، بس الأكيد إنه هيسيب وراه واقع جديد تماما. إيه اللي جاي؟ رغم الخسائر الزراعية وغرق بعض القرى بسبب الفيضان، إلا إنه كان بمثابة قبلة الحياة اللي عادت الروح لنهر دجلة ونهر الفرات وللأهوار العراقية اللي كانت بتلفظ أنفاسها الأخيرة، وملء الخزانات الجوفية اللي نشفت تماما بقالها سنين. تاني حاجة، الأزمة الحالية أثبتت إن السدود التركية مش مجرد أداة لقطع وحبس المية في وقت الجفاف وبس، لأ، دي كمان بقت بتمثل خطر فيضان مفاجئ ومرعب على دول المصب لو ما حصلش تنسيق حقيقي بين تركيا ودول المصب. الدول الثلاثة دلوقتي تركيا وسوريا والعراق بقت مجبرة قانونيا وواقعيا إنها تقعد على ترابيزة المفاوضات لوضع بروتوكول دائم وملزم لإدارة الأزمات دي، لأن المناخ ملوش أمان، واللي كان بيتحكم في المحبس امبارح
بقى مجبور يفتحه النهاردة عشان يحمي نفسه. تالت حاجة، المستقبل بيقول لنا إننا مش هنعيش تاني في زمن الاستقرار المائي. إحنا دخلنا رسميا في عصر التطرف المناخي، يعني سنين جفاف قاسية ومجاعة مائية، وبعدها فجأة وبدون مقدمات فيضانات مدمرة. والواقع الجديد ده بيفرض على العراق وسوريا تحديد وجودي جديد، وهو ازاي يطوروا بنيتهم التحتية عشان يقدروا يستوعبوا ويخزنوا مية الفيضان دي في أي وقت، والاستفادة منه في السنين العجاف اللي جاية. سبحان مغير الأحوال. النهرين اللي كنا خايفين يختفوا تماما من على الخريطة دلوقتي بيثبتوا للعالم كله إنه شريان بلاد الرافدين مش هيموت أبدا. شاركونا رأيكم في التعليقات، وتفتكروا إن العراق وسوريا هيقدروا يستغلوا الطوفان المائي ده ويخزنوا مية للسنين اللي جاية، ولا الأزمة هترجع تاني في الصيف اللي جاي؟ ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.